التي التقيت بها بعد انتظار طويل. من الصعب أن يعشق الناس في زمن الحرب، لكنني قد تجاوزت هذه الحروب وهذا الزمان الكئيب وهذا التسكع في الحزن. إني امتشقتك جسما مضيئا وخصرا عجيبا، وإني ألوذ بزرقة عينيك حين يصير المكان حزينا مريبا، وإني قرأتك ترجمت عينيك لما تفيضان عشقا، كأنك صرت هديلا وبرقا وأصبحت جاهزة للقاء. سلام لعينيك ذات البهاء، وما يختبي في ملامحك البيض ذات التوهج والكبرياء. تعالي فإني تصبرت كي تصبحي هكذا مثل ظني ومثل اشتهائي، وكنت توقعت خاتمة البرق خاتمة الصمت قبل التماعات عينيك كالصحف الزرق في جانب من سمائي. وكنت تصورت كيف تجيئين لي هكذا مثل حورية البحر خارجة من جيوب المساء، وأنشئ محارة تسع الأرض كي تدخليها لنسكن فيها، ويمتزج الشعر والعشق في مقلتين يقولان كن عاشقا مرتين. كأنك مشتقة من بهاء السواحل في الصيف، أو من حقول الفواكه والطير، أو من ليالي الأغاني. كأن بصوتك صوت العصافير في الماء، أو أنه طائف من سماء أتاني. لماذا تديرين كل اتجاه إليك، فكل التفاتي إليك وكل افتتاني كأنك أشهى حنين أعاني. لماذا يظل حديثك أشهى حديث، وتبقى معاني رسومك أحلى المعاني؟ لماذا تجيئين ما بين آن وآن نعاسا يحلق في يقظتي ويطلقني من حدود المكان، كأني أعيشك كل الثواني، أرتل عشقك أدمن في العشق حتى براني، ولم أدري ما حالتي مذ أراك، ولكنني ساكن في حماك، فسبحان من قد هداني إليك وسبحان من قد هداك ومكنني أن أعاني هواك. كأني اهتديت لترجمة الحلم أو سالك في مداك، كأني اتكأت على جانب الأفق أسند ظهري هناك وأستشرف الأرض. هذا مكانك حيث مكاني، وهذه مصابيح عينيك ذات التوهج والعنفوان. أفسر فيك اتجاهي إلى الغيب حتى أراك عيانا، وإن كنت في البعد مثل العيان. أحاول تفسير عينيك
حين تجئين مشرقة كالشموع وجاهزة مثل مائدة العيد رائعة كدنو الربيع. تكاد ثيابك ترتجل البرق أو أنها ترتدي هالة من سطوعي، فأمكث في حالة من خشوعي وأسري على زرقة النجم في مقلتين تطيران بي أو هما نجمتان، وثوبك جوق حمام يفاجئه الرعد أو من حدائق وردي، وحين تكونين عندي أحس كأني تجاوزت حدي.